أهلا وسهلا بحضراتكم في حلقة جديدة بنتكلم فيها عن موضوع جديد. آخر حاجة كنا بنتكلم فيها قبل الحلقة دي هتكون ال Prevailing and Relevant Literature. النهاردة هنتكلم بالتفصيل شوية إزاي نقدر نكتب أو نديفلوب steps of a literature review. ال literature review الحقيقة تعريفها في أغلب الكتب إنها three major steps. ثلاث خطوات رئيسية في إنتاج وعمل وصناعة الساينتفك literature review. نقدر نلخصهم بالشكل التالي: identification دي step 1، وبعدين step 2 evaluation تقييم، 3 documentation أو توثيق كتابة يعني. طيب يعني إيه معنى كل واحدة فيهم؟ ده اللي هنتوقف عنده شوية. identification بيقول مهم قوي وانت بتعمل literature review انك تراجع المنشور او كل شيء خاص بده، واحنا بينا ده في الحلقة المرتبطة بالليترشر اللي اسمها relevant و prevailing. قلنا انه relevant و prevailing تشمل كل ما يحيط بالموضوع بتاعك، بالكونتكست، بالبروبلم، بالريسيرش كويستشنز اللي عملت عليها chapter كامل introduction و problem definition، وان انت تكون relevant. يعني ايه relevant؟ يعني تقول لنا اللي هتستخدمه واللي مش هتستخدمه. الايدنتيفيكيشن هنا بتشمل كمان الببلشد والانببلشد، وده محتاجين نتوقف عنده شويه، نتوقف كده نشوف نفهم الفرق ما بين ببلشد وانببلشد يعني ايه. طيب الببلشد والانببلشد دول بمعنى ايه واجيبهم منين؟ عندنا فيهم خطوتين هنقولهم، بس الدوكيومنتيشن هنا هيبقى راجع للساينتفك فورمات او الساينتفك دوكيومنتيشن فورمات المطلوب منك في الجامعه بتاعتك. كتير من الجامعات لو ناحية البيزنس أو السوشيال ستاديز أو غيره ممكن تكون بتستخدم ال APA اللي هو American Psychological Association. ممكن يبقى فورماتس أخرى زي تريبيان، زي شيكاغو، زي ايزو، حتى في منه نوع وغيره. احنا النهاردة هنتكلم شوية ببعض الأفكار من ال APA فورمات، وهيبقى له حلقة لوحده نشرح فيها ازاي نكتب بال APA فورمات. طيب الخطوة التانية أو التالتة في الترتيب الايفالويشن. طب هل يا ترى الخطوات اصلا واحنا بنعرض كده مكونات او افكار الايفالويشن لازم تبقى متتاليه؟ لا، هي iterative process، يعني عمليه تتابعيه بتتعرف فيها على المصدر العلمي اللي بتقراه، بيبر او ثيسز او dissertation او scientific paper من جورنال او conference، وتقيمها وتوثقها، وتوثق وتتعرف وتقيم. فهي شويه خطوات blended، يعني ممزوجة مع بعضها وانت قاعد تكتب الليترشر ريفيو بتاعتك. طب ايه الافكار اللي ممكن على اساسها اعمل ايفالويشن؟ كتير الحقيقة، وتشمل تقريبا كل المكونات اللي موجودة في والايتمز اللي موجودة في البروبلم ديفينيشن. فتقدر تقارنها مع الموضوع كتايتل، مع الابستراكت اللي كتبته، مع الناين elements كموديل احنا قدمناه وعرفناه ان ممكن يساعدك في تعريف business research problem. ممكن ما يناسبش كل انواع الاذر ساينتفك بروبلمز طبعا، انما هو اقرب للبيزنس مانجمنت وسوشيال ستاديز شويه. الستيك هولدر اناليسيز، لما اتكلم على الستيك هولدرز يا ترى قالوا ايه، وافقوا على ايه واعترضوا عليه واضافوا ايه. الميجر كويستشن، الماينر كويستشنز، الكليمز اللي هي الانسرز اللي مرتبطه بكل ماينر كويستشن بترد عليه من خلال البروبلم ديفينيشن، والفاريبلز سواء كانت الفاريبلز دي من انواع مختلفه، وده هنتعرف عليه في الحلقه الخاصه بانواع الفاريبلز. طيب خلينا نبتدي نركز. السؤال الاول: ايه مكونات الليترشر ريفيو الثلاثه الكبار دول؟ identification evaluation documentation. طب ليهم ترتيب؟ لا، هم blended، ممزوجين مع بعض. طيب ازاي اكتب documentation؟ هنعمل لها حلقه لوحدها. ازاي اعمل evaluation؟ دي الافكار الاساسيه، وهندمج التعليق عليها مع الدوكيومنتيشن. طيب تعالى نبتدي بقى بالايدنتيفيكيشن. يعني ايه ايدنتيفيكيشن؟ والله بالايدنتيفيكيشن دي مرتبطه بالفاليو والقيمه الليترشر اصلا. طب هي ايه قيمه واحد اهداف الليترشر ريفيو؟ ممكن نلخصها في السلايد دي. السلايد دي بتقول ان ممكن الليترشر ريفيو تساعدك في عدد من حاجات اساسيه، عدد من الاهداف الاساسيه. ensures that important values are not left out of the study. مش معقول يكون عندك variable مهم اساسي مرتبط بالفينومينا اللي بتدرسها ونسيته او ما شفتوش او ما لقيتوش. ما ينفعش. ليه؟ ان الفاريبل ده مش هيبقى معانا لو انتوا تفتكروا طبقا لمبدأ الاوبجكتيفيتي ان كل حاجه موجوده should be linked together، اللي هي البروبلم مع الليترشر مع الريسيرش ديزاين. طب انا الفاريبل ما ظهرش اصلا معايا في الليترشر، ما شفتوش،
هيبقى بالتبعية ايه اللي حصل؟ هيبقى عرفت البروبلم غلط، literature مش دقيقة، انتجت research design ضعيف. helps the development of a theoretical framework and hypothesis أو hypothesis testing. الهايبوثيس ده عبارة عن ايه؟ اتفقنا في التستابيليتي ان هو العلاقة اللي ما بين الفاريبل والفينومينا، وطبعا هنتعرف على انواع الفاريبلز والفينوميناز المختلفة في حلقة اسمها types of variables. فهي بتقول ان relation، سواء كانت الريليشن دي بتأثر بس باماونت بدايركشن بسيجنيفيكانس زي ما اتفقنا في المواصفات او الصفات الكاركترستكس اللي ما بين الفاريبلز، وده هيساعدنا نبني الثيوريتيكال فريم ورك اللي مكانه الريسيرش ديزاين. وبالتالي لو ما عندناش ليترشر، الثيوريتيكال فريم ورك اللي بينتجريت الكليمز اللي موجوده في البروبلم ديفينيشن وبينتجريت الليترشر السيلكتد اختفى، او لو موجود بقى ضعيف. ensures that the problem statement is precise and clear. طبعا لانه انا لما قريت literature اتعرفت على variables ورجعت اعمل investigation. يعني وارد جدا من قرايتك للليترشر، وده الطبيعي، ترجع تراجع تاني البروبلم، هل يا ترى مكتوبه صح، محتاجه انفستيجيشن تاني، اقابل ستيك هولدرز اخرين، ادور على الريبورتس، اعمل ايه. ensures او enhances testability and replicability. testability اللي هي الهايبوثيتيكال ستيتمنتس، يعني التستابيليتي ان انا انتج هايبوثيتيكال ستيتمنتس، فبالتالي الريسيرش هيبقى تستبل لانه there is a hypothetical statement linking problem with the literature review. replicability لانه انا بنيت على الليترشر. يعني ايه replicable؟ يعني similar problem same design almost same او similar outcome. طب ده يحصل ازاي؟ لما ابقى totally integrated وbuilding واccumulating على الليترشر الموجوده. reduce the risk of reinventing the wheel، لانه الحقيقه وارد جدا لما توصل للليترشر توقف. يعني ايه توقف؟ يعني ما كملتش ساينتفك ريسيرش بروجكت او ريسيرش متكامل، امال عملت ايه؟ لا، فكرت واشتغلت بشكل علمي. يعني ايه فكرت واشتغلت بشكل علمي؟ يعني كتبت بروبلم ديفينيشن زي الحلقات اللي فاتت بالمكونات بتاعتها، انتقلت انتقال سليم وقدرت اوصل لليترشر، فلما لقيت ليترشر ساعدتني بحل استخدمته، بس وقفت. فكأنك عملت بروبلم ديفينيشن وليترشر ريفيو. الخطوتين دول بيساعدوك انك عرفت مشكلتك كويس، اخترت حل علمي مناسب، طبقته. طب ما مش هعمل ريسيرش ديزاين؟ لا، احنا هنعمل ريسيرش ديزاين لو لقينا ان الليترشر اللي مش موجوده does not match، يعني مش هي الانسب، مفيش فيها سيميلاريتي عاليه نطبقها عندنا. ده حكم الريسيرشر، ولازم حد يراجعه معاه، السوبرفايزرز او اي اكسترنال او اكسبرت ريفيور او سبورتر معاك كبرنسبل انفستيجيتور، يطمن انك عملت ده كويس. الحاجه الاخيره تقريبا بتاكد confirms that the problem is perceived as relevant and significant، ان البروبلم دي حقيقيه عايزينها، مرتبطه بالواقع اللي احنا عايزينه، والواقع مش بس اللي موجود ككونتكست عملي في الفيلد في الانفايرمنت، الواقع الفعلي اللي موجود في الساينس. ف it is a relevant problem to be investigated and it should أو might add even slightly، يعني ممكن تضيف حاجة بسيطة للليترشر، بس هتضيف. مفيش يا جماعة منتج علمي صحيح سليم إلا وهيضيف. يضيف حجم كبير حجم قليل دي مسألة كواليتي، إنما هو هيضيف ليه؟ لأنه اتحقق فيه كل الشروط دي من حيث الليترشر ريفيو. هنا هنتوقف عند الجزئية دي، وهنكتفي بان احنا وضحنا شوية يعني ايه ليترشر، فايدتها، الليترشر الجيدة ممكن تضيف لي ايه من ايتمز اللي شرحناهم دلوقتي، وفي نفس الوقت الخطوات العامة الكبيرة بتاعة او انتاج ليترشر ريفيو. طيب الخطوات التالية هتكون ايه؟ في الحلقة القادمة على طول هنتكلم اكتر على ازاي تبتدي تتعرف وتفرق ما بين الليترشر ريفيوز او بيبرز او سورسز المختلفة، ازاي نفرق ما بين published and unpublished. شكرا جزيلا، ونلتقي في الحلقة القادمة ان شاء الله. شكرا، مع السلامة.